جواهر من نور دلوقتي مع الدكتور أسامة الأزهري على راديو هيتس. بسم الله الرحمن الرحيم. أهلا وسهلا بحضراتكم في مسيرة ممتدة في أجواء الروحانية ومعراج النور في أيام شهر رمضان المعظم، حيث تزداد صلة الإنسان بالقرآن الكريم ويرتبط بالوحي الشريف ارتباط عميق، وكأن الغيب الشريف وعالم الملائكة قد صار قريبا ومحسوسا من الإنسان يخالطه، فإذا بالإنسان قد ازداد إنسانية ونبل وكرم، وازداد الإنسان ارتباطا بالقيم العظمى والكبرى وبرا بها. وعلى ذكر القيم الكبرى تأتي قيمة الوطن، وعلى ذكر الوطن يأتي هذا الحديث النبوي الكريم عن أنس رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا قدم من سفر فنظر إلى جدرات المدينة أوضع راحلته، يعني أول مكان سيدنا النبي بيرجع من سفر وهو على ظهر دابة ويرى جدران المدينة من مسافة بعيدة، يسرع بالدابة إلى رحاب المدينة المنورة حنينا إليها، ثم يقول سيدنا أنس: وإن كان على دابة حركها من حبها. هذه الكلمات يرويها الإمام البخاري في الصحيح وابن حبان والترمذي وغيرهم من أصحاب كتب الحديث. المعنى اللي موجود في هذا الحديث أن القلب النبوي الذي لا تنبت فيه إلا العواطف والمشاعر الطاهرة الزكية المنورة بنور الوحي المحفوفة بالعصمة الممتزجة بأنوار القرآن الكريم، هذا الجنان والقلب النبوي الشريف نبتت فيه معاني الحب والوفاء والانتماء للأوطان والحنين إليها وتقدير أرضها، فكان عليه الصلاة والسلام إذا أبصر جدران المدينة من بعيد يحرك الدابة ويسرعها إلى المدينة لما ملأ قلبه الشريف من الحنين إلى أرض المدينة المنورة. فيأتي الإمام الحافظ بن حجر رحمه الله في فتح الباري في شرح صحيح البخاري عند شرح هذا الحديث ويقول: وفي هذا الحديث دليل على مشروعية حب الوطن والحنين إليه. وفي موضع آخر الإمام ابن حجر يقف وقفة لطيفة وعجيبة، بيقول: حب الأوطان أمر جعله الله تعالى كأنه قانون ساري في الكون كله، حتى إننا نرى الطير تحن وتأوي إلى عشها لما أودع الله تعالى في فطرتها من الوفاء والحنين لأوطانها، وكذلك الأسود التي تأوي إلى أوكارها، وكذلك الحيات التي تأوي إلى جحرها. وما من كائن من كائنات الوجود من حولنا إلا وهو يأوي ويرجع ويحن ويميل إلى الموضع الذي منه خرج، بما يعني أن حنين الإنسان إلى الوطن معنى شريف وعاطفة نبيلة وجليلة زكاها الوحي الشريف وأنوار النبوة. فلما نطلع النهاردة ونسمع واحد من أبناء تلك التيارات على مدى 70-80 سنة فاتت حقروا ما عظمه الله وصغروا ما أجله الله ووصفوا بالعقوق تجاه الأوطان، ويأتي إنسان منهم ويقول: الوطن حفن التراب. إزاي الوطن حفن التراب بعد أن سمعنا هذا الهدي النبوي الشريف والجليل؟ بالله عليكم يا جماعة، هل يمكن لإنسان أن يقول عن المصحف الشريف إنه شوية ورق؟ حاشا لله، ما كان المصحف أبدا بضعة أوراق. المصحف الشريف هدي ووحي وإعجاز وتشريع وتعبد وحكمة وكلام إلهي، فمن وصف هذا الجلال بإنه شوية ورق يبقى حقر ما عظمه الله. وكذلك معنى الوطن، الأوطان عمرها ما كانت تراب، الأوطان شعب عظيم، الأوطان تاريخ مجيد، الأوطان حضارة عريقة، الأوطان انتصارات وأيام كبرى، الأوطان عبارة عن علماء وعباقرة وقادة ومفكرين وزعماء ونجباء وحكماء وأولياء وأنبياء ورسل عاشوا على هذه الأرض. وعلى قمة هذه الأوطان تأتي أرض مصر الطيبة الكريمة التي كان النبي عليه الصلاة والسلام يذكرها في كلامه النبوي الشريف بالود والبر والتوقير والتعظيم. وجاء القرآن الكريم ليحدثنا عن أرض مصر أعذب الحديث ويذكرها باسمه الصريح مرات تزيد على المرات التي ذكرت فيها مكة المكرمة باسمها الصريح. ولأجل هذا وفي أيام رمضان يمتلئ قلب الإنسان بالتقدير والتوقير والتعظيم والإجلال للأوطان
ولأرض مصر الطيبة على وجه الخصوص. اللهم إنا نسألك أن تجعلنا من أكثر أبناء هذا الوطن برا به وسعيا في رفع رأسه بين الأمم وفي إعزاز أهله وفي إكرام شعب مصر العظيم. ونستودعك اللهم مصر وشعبها وجيشها ورجالها ونساءها وكبارها وصغارها ومقبلها ومدبرها وبرها وفاجرها، أن تجعل الجميع في دائرة أمانك وعافيتك وحفظك ورعايتك. اللهم جمل أخلاقهم ووسع أرزاقهم وأنزل السكينة عليهم. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وفي أمان الله. كنتم مع جواهر من نور مع الدكتور أسامة الأزهري، كل يوم في رمضان على راديو هيتس.